للأسف ما عطيتوناش عدد المحرومين من المنح رغم هزالتها. علاش هاد التراجع اليوم من 95% إلى 65%؟ السيد الوزير، كما تعلمون احنا كمنتخبين والسلطات الإقليمية احنا المدبرين الشأن المحلي، ولكن كتصيفطوا لنا الشروط التعجيزية. واش بحال اللي كتقولوا لنا اللي كيشد 2000 درهم ماشي حشومة ما يستافد ولده من المنح، وخاصة الأقاليم اللي بعيدة اللي ما فيهمش الجامعات، هذا يقري ولده واخا حتى ب1.5 مليون للشهر. ونزيدك السيد الوزير، شتي أنا اللي كيبان لي في هاد الوقت، اللي بغى يقري ولده خاص يكون باه لاباس عليه ويمشي ويقريه في كندا. هادشي اللي بان لينا في هاد الوقيته. من فضلكم. هادشي كيسبب الهدر الجامعي، خاصة الطالبات ما كيقراوش، ما كيخدموش، ما كي فين اش غيديروا؟ ما يتزوجوا، ما يطلقوا، اش غيديروا؟ الله يحسن الطالبات اللي عندنا. شكرا شكرا السيد.